طبع الوفا طبعي لي قدام احط ربعي عليهم راغلي تفديهم حسافة نزلوا دمعي اريد اخلص بعد كافي حملهم وقع اجتافي سئلوا الليل هذا الليل حرام تشان بغافة اي والله مو شغلة ضحو اتعامل بتربيتي ما علموني اهل الحطب لما انبناوا شخصيتي كل شي يصير كل شي يصير دنيا وكل شي بيها معذوري معذوري ما نعتب عليه حاسبها لله وهذا انا مسامحه واتمنى بس